السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جايبه لكم وصفة الزلابية. عملتها النهاردة بطريقة سهلة جدا جدا جدا، يعني مش عايزة اقولك مش تخطر على بالك. عملتها في كيس من كيس التلاجة ده. عارفة كيس التلاجة ده؟ حطيت فيه كل الكميات. حطيت فيه ايه بقى عشان اقول لكم انا حطيت فيه ايه. جبت كيس التلاجة ده وحطيت فيه كوباية دقيق وذرة ملح عليه، وحطيت عليه معلقه صغيره بيكنج باودر ومعلقه صغيره خميره ومعلقه صغيره سكر ومعلقتين كبار نشا، قلبتهم بقى مع بعض شويه كده في كيس، اخلطهم مع بعض. وقلنا احنا معلقه خميره، نقول المقادير تاني: كوب دقيق ومعلقه صغيره بيكنج باودر ومعلقه صغيره خميره وذره الملح ومعلقه سكر صغيره ومعلقتين كبار نشا. وهكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. ونجيب كوبايه ونص ماء دافئ، مج عادي، ونروح حاطينهم. قلبنا الدقيق مع بعضه كده، قفلنا وقلبنا الدقيق الاول، وبعدين نروح حاطين عليه كوبايه ميه، ونمسك الدقيق من فوق، الكيس من فوق كده نقفله، ونروح نقعد نعجن بايدينا كده من تحت في الدقيق، وبعدين نمسكه من فوق كده نحطه على الترابيزه كده. بصي تحطيه على الترابيزه كده، تمسكيه كده وتعملي كده، تفضلي تعملي كده لحد ما الحاجه كلها تندمج في بعضها. هتلاقيه عايزه شويه ميه تاني، حطي لها نص كوبايه لحد القوام بتاعها. لما هتلاقيه اتظبط كده، تخرجي الهواء من الكيس وتروحي رابطاه من فوق كده هو خالص خالص خالص، تحطيه في طبق مسطح كده اهو في مكان دافي، هيخمر. هتحسي الفقاعات بقى باينه فيه قوي كده اهو، وبقت ملا الكيس. تروحي مقلبه برضو الكيس قبل ما تستخدمي العجينه، تقلبيها كويس قوي عشان تخرجي منها الهواء والخمر اللي فيها. وبعدين تفتحي الكيس بالراحه، الاول تنزلي العجين تحت كده، وتفتحي الكيس بالراحه وتنزلي العجين تحت وتخرجي الهواء، وتروحي قافله الكيس تاني، وتيجي من حرف الكيس من تحت من هنا كده، من هنا كده بتقص بالمقص حته صغنونه خالص. وبعد كده تبقي ماسكاه بايد وبتبزي بايدك التانيه. طبعا في طبق قدامك فيه زيت، حبه زيت صغيرين، تبزي فيهم وتنزلي في الزيت الغزير اللي على النار اللي هو الدافي. تبزي كده اهو. بصي، ايد تضغط على الكيس من ورا، وايد تانيه تاخد من الحته اللي هي البسبوز اللي هي دي كده. تروحي تكون ايدك متعصبه، مجرد ما بتعملي ايدك في الزيت كده بتنزل، تعملي ايدك في الزيت كده تنزل سهله جدا جدا، ولا عملت لي مواعين ولا الدنيا اتكركبت ولا اي حاجه، ولا وسخت لي مواعين كتير ولا اي حاجه، وسهله جدا. وطلعت الزلابيه في منتهى الجمال، والله ما كنت اتوقع. انا قلت يعني هجرب كده اشوف هتطلع حلوه ولا مش حلوه بالطريقه ديت. لقيتها بصراحه يعني اختراع. جربوها هتعجبكم جدا. وبصوا، ناشفه حجر. مفيش حاجه اسمها تقليها مرتين، تقلي مره وبعدين تطلعي من الزيت وتقليها مره تانية عشان تبقى ناشفه. اهي ناشفه زي الحديد. بصوا دي فاتحه اهي، بصوا عشان انا صايمه. سامعين صوتها؟ سامعين؟ وفاتحه كمان، مش غامقه. مش هتقولي عشان محروقه مثلا زي دي. دي حجر اهي، حجر بمعنى كلمه حجر. شوفوا دي وهي اصلا، سامعين صوتها؟ وهي المفروض ان هي فاتحه، مش متحمره قوي عشان تقولوا دي منشفه عليها قوي. انت بس كل ما في الامر لما بتحطيها في الزيت بيكون الزيت هادي، وتفضلي عليها تصبري تقلبي قلبي قلبي كده لحد ما تلاقيها تستوي على الهادي، تتقرمش معاكي وتبقى جميله. وهي مره واحده، هي معلقتين النشا اللي انت بتحطيهم فيها كفيله ان هي تخليها تطلع مقرمشه. معلقتين النشا هم اللي بيخلوها تنشف كده. تعمليها بالطريقه ديت هتطلع، والله والله مش قادره اقول لك. بصي القرمشه، سامعين الصوت؟ ودي كمان بقى حجر. عارفه حجر لو عملتها بايدي كده والله ما عايزه تتكسر. انا بحلف والله ما عايزه تتكسر من كتر القرمشه، يعني الناس بتحبها مقرمشه قوي كده. فهي ولا هتطلعي انا كنت بكره اعملها عشان خاطر حكايه ان تطلعي من الزيت وتنزلي تاني والكلام ده، ولا مواعين ولا اي حاجه بالكيس دوت. والله عملتها دلوقتي خرافه. حطيت كل المقادير على بعضها وقلبتها كده كدقيق، وبعدين حطيت الميه وقلبتها وخرجت منها الهواء، وربطت الكيس من الحرف من فوق، حطيته في طبق واسع كده خمرت. رحت فاتحه قبل ما افتح الكيس نزلتها كلها على تحت، وفتحت الكيس ثانيه طلعت الهواء منها، وبعدين رحت قافلاه تاني من فوق، ورحت من قطع حرف بوز من تحت كده، وبقيت ماسكه بايد كده
الايد دي ماسكه والايد دي تعمل كده. بصوا تقطع وتنزل في الزيت كده. في طبق قدامي فيه زيت كده قدامي، واقطع وانزل في الزيت كده، اقطع وانزل في الزيت كده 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 كده. تحفه، ولا وسخت لي مواعين ولا اي حاجه. جميله جدا، جربوها ان شاء الله هتعجبكم. وما تنسونيش في اللايك والشير، واشكركم والى اللقاء، وكل عام وانتم بخير.